اش الخوت، كي دايرين؟ صباح عليكم، كلشي مزيان؟ مرحبا بكم في Daily Observation. ياك انا ديما تنجي معطل، لا في الفيديوهات لا في المونتاج لا في الخرجات. المهم اليوم جاو عندي الدراري صحابي من اكادير، مرحبت بهم، فطروا عندي. دابا مشاو داروا واحد la visite في la palmeraie تيوت. صراحة كنت متشوق انني نخرج معاهم ونعيشوا دوك الاجواء ensemble، mais ما مكتبش ليا حيت كنت حاصله في الخدمه. الدراري راه عارفين هذا الشيء. dédicace لكم كاملين ولاد اكادير. دابا غنتكروازا معاهم في الطريق et après غادي نرجعوا ensemble، نرجع معاهم في طريق لتارودانت، غادي نديكوفريو شي بلايص زوينين في تارودانت. المهم دابا نحاول ما امكن نجر شوية الكابل، نتلاقى معاهم شوية على الطريق. وعلى virage. اللهم بارك. صراحة اليوم الجو زوين، الجو مشمس، ما كاين لا صهد ما كاين لا برد، المهم الجو معتدل. كاين واحد ال virage خايب هذا اللي هنا، خصك ديما تردوا البال الاخوان. شتا ال virage ديال هكا، ديما خصك ولا وصلتي لهاد البلاصة كراتي شوية ال vitesse. واحد البلاكه ما بغات كاع تبان. A few moments later. احنا وصلنا المنطقة اللي مشاو ليها الدراري تيوت، نتسناوهم هنا تيجيو، ها هما جايين. ماضي عندي ما يتسالك. هذيك الناجي لحفظك وهداك على سلامتكم. هاني هو هذاك لحفظك صافي هو هذاك. ها وياه لحفظك.